Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui on va travailler un petit peu de cours des mélanges. Ce cours est destiné aux élèves de première année collégiale. إذن هذا الدرس مخصص لتلاميذ السنة الأولى إعدادي إعدادية الغزلان. Voilà donc c'est quoi un mélange؟ mélange بالعربية هو خليط. إذن dans ce cours-là, on va parler de corps pur. أو لا الجسم الخالص. شنو هو الجسم الخالص؟ Aussi, on va parler des mélanges. C'est quoi un mélange? الجسم الخالص أو لا corps pur, c'est une substance. Voilà, on va lire ces définitions-là. C'est une substance constituée d'un seul constituant. يعني الجسم الخالص هو واحد العنصر يتكون من مثلا من عنصر من جسم واحد الجسم يتكون الجسم الخالص هو جسم يتكون من عنصر واحد مثلا الماء الماء الخالص يتكون من عنصر واحد إذن الماء c'est un corps pur. Voilà. Dans le cas contraire, c'est un mélange. يعني في الحالة العكسية إذا هذا العنصر هو خليط أو لا mélange. Voilà, donc c'est quoi un mélange? C'est un mélange est constitué d'au moins deux corps purs. الخليط يتكون من على الأقل جوج ديال الأجسام الخالصة. مثلا عندنا هذا المثال في الصورة. فوالا دونك إلا لاحظتوا هنا كور بور عندنا هاد الكريات كرة حمراء ودايرين بها جوج ديال الكريات بيضين. هاد الجسم هو الماء غادي نتعرفوا عليه من بعد. وعندنا في الجهة الأخرى ان ميلونج. فوالا دونك سو ميلونج لا est constitué de deux constituants. العنصر الأول ولا le premier constituant voilà c'est un corps pur اللي هو داك العنصر اللي درنا في الأول وزدنا عليه واحد العنصر آخر هما كريات بالأصفر. فوالا عندنا هاد الكريات بالأصفر وعندنا هاد الكريات هادو بالأحمر والأبيض. دونك هذا ميلونج وهذا عفوا دونك هذا ميلونج وهذا corps pur. Donc maintenant on va lisser les corps purs et on va parler un petit peu des mélanges. غادي نهضروا دابا على الخلائط. غنخليو الجسم الخالص وغادي نهضروا على الخلائط. الخلائط تنقسم إلى قسمين. On a deux types de mélanges. Le premier type est les mélanges homogènes أو لا الخليط المتجانس. C'est quoi un mélange homogène? Voilà, donc on va lire ce qu'on a ici. Lorsque les mélanges ne comportent qu'une seule phase. عندما يتكون الخليط اللي عندي مثلا عندي واحد الخليط يتكون من جزء une seule phase c'est-à-dire جزء واحد une seule phase كتعني جزء واحد. Alors le mélange est dit homogène. Il s'agit des mélanges où la substance ajoutée au solvant est miscible. اش كيعني هاد الشيء؟ مثلا
درت واحد الميلونج، واحد الخليط ديال الماء، لو اي لو لي، الماء والحليب. الى خلطت الماء والحليب غادي يعطيوني جزء واحد، يعني الى خلطتهم غادي يكون لو لي ولا الحليب ميسيبل مع الماء، يعني هذا الخليط خليط متجانس. ها هو هذا المثال عندي في هذه الصورة في الأسفل. فوالا دونك un verre de lait. Si nous avons ajouté ولا إلا زدنا الماء على هذا الميلونج، على الحليب، غادي يكون خليط متجانس، c'est-à-dire un mélange homogène. فوالا هذه في الحالة السائلة. دابا غادي ندوزو للحالة الصلبة. إلا كانت ديك لا substance que nous avons ajouté est un solide. Voilà donc l'exemple qu'on peut faire, c'est le cas de sucre. الحالة ديال السكر ولا الحالة ديال الملح. غادي ندير الحالة ديال الملح لو سيل. إلا خديت واحد الكاس ديال الماء، فوالا عندي واحد الكاس ديال الماء، ها هو في الصورة A. هذا كأس من الماء، un verre d'eau. وفي الحالة الثانية عندي لو ميم verre d'eau، زدت عليه واحد الكمية ديال الملح. إلا زدت كمية ديال الملح على الماء وخلطتها، من طبيعة الحال الملح غادي يذوب في الماء. دونك après j'aurai un mélange homogène، يعني غيكون عندي من بعد واحد الخليط متجانس، لأن الملح قابل للذوبان في الماء، يعني غادي يكون عندي mélange homogène. Maintenant on va passer au cas contraire, c'est-à-dire les mélanges hétérogènes. C'est quoi un mélange hétérogène? Un mélange hétérogène نقولوا بالعربية خليط غير متجانس. Lorsque les mélanges comportent au moins deux phases، عندما يتكون الخليط على الأقل من جزئين. exemple l'huile اللي هو الزيت، et l'eau اللي هو الماء، مثال الزيت والماء. Alors le mélange est hétérogène. La substance ajoutée au solvant est alors non soluble, on dit insoluble. يعني ديك لا substance اللي زدت على داك الكونستيتيون الأول، مثلا الماء، في هذه الحالة هو الماء، زدت عليه الزيت. واش الماء والزيت غادي يتخلطوا؟ ما يمكنش الماء والزيت يتخلطوا. اذا هذا الخليط ديال الماء والزيت خليط غير متجانس، mélange hétérogène. Dans le cas de l'huile et de l'eau, on peut observer des gouttelettes هما قطرات ديال الزيت. إلا وضعتي الزيت فوق الماء راه كيبانو لك قطرات ديال الزيت فوق الماء دوي qui se disperse dans l'eau. On pourra remarquer aussi que la phase contenant l'huile se place de celle contenant l'eau. يعني الجزء ديال الزيت كيكون الفوق والجزء ديال الماء كيكون في الأسفل. وباش غادي نفسروا هذا الشيء غادي نفسروه بالدرس اللي سبق لينا درنا ديال الكتلة الحجمية. الكتلة الحجمية أو لاغو ديال الويل أصغر من الكتلة الحجمية أو لاغو ديال الماء. Voilà donc conclusion.
quand on ne distingue pas les constituants d'un mélange, il est homogène. عندما لا يمكن تمييز عناصر خليط نقول أن هذا الخليط متجانس sinon il est hétérogène. يعني في الحالة العكسية غادي نقولوا بأن الخليط غير متجانس. Comment séparer les constituants d'un mélange؟ عندي خليط يتكون من جوج ديال العناصر. إذا كيفاش ممكن ندير باش نفرق دوك جوج ديال العناصر؟ عندي مجموعة ديال لي ميثود، مجموعة ديال لي ميثود اللي ممكن نستعمل باش نفرق جوج ديال العناصر ولا نسيباريهم. لا بروميير méthode est la décantation. Voilà, donc la décantation, il est possible de pratiquer une décantation. On laisse reposer le mélange solide-liquide. Voilà, donc une suspension ou liquide-liquide. يعني خليط ممكن يكون solide liquide مثلا إلا خلطت مثلا الماء مع شوية ديال القطع ديال مثلا التربة ولا أحجار صغيرة، ولا ليكيد المثال ديال الزيت والماء، نخلي الزيت حتى يطلع الفوق والماء ينزل لتحت ومن بعد راه غنفرقهم بسهولة. فوالا دونك لا j'ai un mélange de deux constituants, جوج ديال العناصر، un liquide, voilà un liquide et un solide. Comment je peux séparer ce mélange؟ Voilà. On attend كنتسناو حتى كينزل لو سوليد لتحت، ها هو لو سوليد نزل لتحت ولو ليكيد بقى الفوق. يعني دابا ممكن نسيباريهم، نخوي لو ليكيد في شي كاس ولا شي بيشير اخر وغيبقى عندي لو سوليد في هاد لو بيشير. La deuxième méthode est la filtration. Il est possible de filtrer une suspension, notamment à l'aide d'un papier filtre. Papier filtre هو ورق للتصفية. On peut imaginer un filtre dont la trame est plus ou moins fine, un mélange hétérogène pour en séparer les constituants. L'eau solide est alors récupérée dans le filtre. Voilà. دونك هاد الطريقة كتستعمل حتى هي باش نفرقوا جوج ديال الأجسام، واحد فيهم صلب وواحد فيهم سائل. كنستعملوا واحد لونطونوار، فوالا جي لا ان لونطونوار، ان بابي فيلتر، ولا ممكن نستعملو الا ما عنديش بابي فيلتر ممكن نستعمل غير شويه ديال القطن. كنشد شويه ديال القطن كنديرو هنا، ولا ان بابي فيلتر كنخوي لو ميلونج، فوالا ها هو كنخوي لو ميلونج ديالي في لونطونوار، وداك البابي فيلتر ولا داك القطن كيشد داك الكونستيتيون سوليد ما كيخليهش ينزل، ولو ليكيد كينزل لي غلان اللي عندي في الأسفل. Voilà, donc c'est une méthode simple. Donc شفنا كيفاش ممكن نفرقوا un mélange homogène. Comment on peut séparer un mélange عفوا mélange hétérogène. كيفاش ممكن نفرقوا les constituants ديال واحد الخليط غير متجانس. دابا كيفاش ممكن نسيباريو les constituants ديال un mélange homogène. مثلا عندي واحد لو فير، واحد الكاس فيه مثلا الحليب، فيه لو لي et l'eau.
le lait plus l'eau. Donc voilà comment je peux séparer كيفاش ممكن نفرق هاد جوج ديال العناصر عندي الحليب والماء مخلطين كيفاش ممكن نفرقهم. فوالا دونك عندي هاد لا ميثود سابيل لا ديستيلاسيون. شنو هو البرانسيپ ديال هاد لا ديستيلاسيون؟ غالبا غادي تكون درجة الحرارة ديال التبخر ديال الماء مختلفة على درجة الحرارة ديال التبخر ديال الحليب. يعني مثلا إلا شديت واحد الكاس فيه الحليب والماء وحطيته فوق البوطة، هنا عندي غنشوف بالون حطيته فوق البوطة، غالبا الماء غادي يتبخر وغادي يبقى عندي الحليب لتحت. ممكن ما عرفتش شكون فيهم اللي غادي يسبق يتبخر، المهم غادي يتبخر واحد والاخر غادي يبقى، حيت كاين فرق مثلا في درجة الغليان. مثلا نعتبر ان درجة الغليان ديال الحليب مثلا هي 200 دوغري، ودرجة الغليان ديال الماء هي مثلا 100 دوغري سيلسيوس. إلا سخنت مثلا هاد البالون، درت مثلا 100 دوغري سي، اش غيوقع؟ غادي يتبخر عندي الماء غيتبخر الماء وغيطلع غيدوز من هنا غيوصل هنا، فوالا غيوصل لهاد البلاصة. اش عندي في هاد البلاصة؟ هادي كتسمى ريفريجيرون. اشنا هو الريفريجيرون بالعربية؟ كنقولو مبرد. إلا شفتو هنا عندي واحد تويو صغير، فوالا هنا كيدخل منه الماء البارد، وهنا كيخرج منه الماء. اشنا هو الدور ديال هذا الماء؟ كيبرد هذا الريفريجيرون. يعني الا بردت الريفريجيرون اش غيوقع؟ غيجي داك البخار ديال الماء من هنا، غيوصل هنا، غادي يتكوندونسا، ولا غتوقع لا ليكيفاكسيون او لا التكاتف، غادي يتكاتف على الجنبات ديال هاد الريفريجيرون، غيتحول لحالة سائلة، غيتحول لليطا ليكيد. فوالا ملي غيتحول ليطا ليكيد غينزل من هنا، غينزل وغادي نريكوبيريه. غادي نتسنى حتى يطلع الماء كامل يتبخر، غيتبخر كله، وغادي يبقى عندي في لو بالون غير لو لي بوحدو، غيبقى عندي هنا غير الحليب بوحدو. وفي لي غليان غيكون عندي لو. Voilà, donc c'est la fin de notre cours. Merci pour votre attention.